عندي في كوزينتي اليوم. Alors اليوم راح نديرو recette جديدة اللي هي سفيريه نتاع الخضره، نجم نعيطوا لها les beignets de légumes. Alors واش راح نحط فيها؟ D'abord راح نبدا ب la sauce parce que السفيريه تاعنا فيها la sauce. Alors عندي هنا شوية تاع اللحم، انا je suis anti اللحم غنمي mais j'ai pas le choix. Voilà، ها هو. Alors نحط الطرف تاعي تاع اللحم. عندي هنا قصيت بصله، راح نحط la moitié نتاعها في المرقه. Voilà la moitié، l'autre moitié مازلت نسحقها. هنا عندي زوج سنات توم، راح نحط aussi la moitié، c'est-à-dire سنة تاع توم برك في la sauce، الباقي نستحفظ به. هنا الملح، je vais mettre un tout petit peu، vraiment un tout petit peu. واش نحط تاني؟ عندي البابريكا doux ماهوش حار، عندي الفلفل اكحل، وعندي شوية نتاع راس الحانوت، un tout petit peu. Voilà، هادو كل واش نحط عليهم. نحط عليهم الزيت، الزيت bien sûr ما نكترش parce que les beignets يتقلاو و donc je préfère ما يكونش عندي زيت ياسر في الطياب تاعي تاع اليوم. Voilà، درك راح نحطو يتقلى. كيما قلت لكم احنا في عنابه البرمة تاعنا تتقلى ياسر، تقعد ياسر وهي تتقلى حتى يذوب كلش. C'est ce qui fait الماكلة تاعنا تجي بنينه وتجي خاثره. Voilà، انا راح نحطهم يتقلاو هادوما ونرجع لكم باش نديرو les beignets تاعنا. Bon، le temps اللي تتقلى البرمة تاعي انا راح ن préparer الخضرة تاعي. نعطيكم un petit conseil. البطاطا هذه كعبه بطاطا كبيرة مليح رابيتها، sauf que البطاطا نخليوها ديما على الاخر، ديما كي نرابيوها نخليوها هي الاخرى. وعلاش؟ Parce que تكحال، تكحال وتولي لنا حتى طعمتها تتبدل. Alors هنا قلت لكم رابيت كعبه بطاطا نيه هكاك، رابيت هنا كعبه سناريه، une carotte رابيتها، رابيت هنا كعبه جريوات كيف كيف، هاي مرابين كل كيما راهم. راح نحط فيها aussi شوية نتاع معدنوس ونخلي شوية juste pour la déco. على الاخر راح نحط فيه البصل اللي بقالي، راح نحط la chapelure هذه à peu près كاس تاع تاي، الكاس تاع تاي ماذا بيا يكون صغير. نحط زوز deux fromages portion هذوما، نحط الثوم اللي قعد لي، الملح و les épices هادوما وعدمه. Alors نحط عدمه ونشوف la texture، est-ce que مليحة لا، est-ce que لازمني كعبه اخرى تاع عظم ولا نزيد ولا نحبس. Voilà، نبدا درك ب la courgette، هاي نحطها قدامكم هنا. J'espère تقابلكم مليح. Voilà، alors la courgette râpée، نيين كلش ني، حاجة ما طايبه. Les carottes ou bien une carotte râpée كيف كيف ماهيش طايبه. كعبه بطاطا كيف كيف نيه râpée. Voilà، نخلطهم مع بعضهم. واش نزيد عليهم؟ نزيد عليهم شوية نتاع معدنوس كما قلت لكم، نخلي شوية pour la déco على الاخر كي طيب نديكوري بها. البصل اللي قعد لي هنا نحطو كامل. Voilà، نحط les fromages. Alors pour le fromage تحبوا تحطوا هذا، تحبوا تحطوا الاخر، pardon، واش طاحت في البيت لهيه. Alors تنجموا تحطوا هذا، تحبوا تحطوا le fromage râpé، تحطوا كيما حبيتوا quoi، mais انا خيرت هذا parce que c'est ديما à la portée، ديما كاين. Donc نكمل الثوم هذا اللي قعد لي، à peu près سنة تاع ثوم. نحط شوية تاع ملح، كيما تعرفوني يعني anti ملح، donc ما نكترش. نحط la chapelure. La chapelure نتوما كيما حبيتو، انا حطيت à peu près ازيد شوي من نص كاس تاع تاي. Alors non، ما نحطش البابريكا، pardon، حطيت الملح، نزيد عليه الفلفل الكحل et c'est tout. Voilà، درك واش ندير؟ ندير العظمه. نحط العظمة الاولى، mais je pense نحطهم les deux. Bon, je vais les mettre في زوز parce que العظم تاعي شوية صغيره. Voilà، نحطهم في زوز. Alors درك واش راح ندير؟ راح نخلط هذا كامل، ولا كان طلب لي نزيد العظام نزيد. Voilà، bon، نخليكم درك le temps نخلط هذا كامل مع بعضاه. Voilà، ونرجع لكم. Voilà، انا بديت نقلي في les petits beignets تاعي تاع الخضره. هاو كيفاش نعمل لهم، نهزو في يدي. ما تنساوش بلي الخضرة تاعنا يتسيب الماء، donc il faut faire vite كي نديروهم احنا parce que الماء تاعهم ça finit pas. Bon، هاني كيفاش نديروهم في يديا كيما هاك. Voilà، jusqu'à la fin. Alors نخليهم يحمروا على جهه، كي يحمروا على الجهة التحتانيه نقلبهم ونطيبهم على الجهة الاخرى. انا راح نكمل كلش ونرجع لكم. Voilà، كيما قاعدين تشوفوا ما مرقتش خلاص البرمة تاعي. هاي كيفاش، ها ما مرقتهاش حتى نكمل تقليت les beignets. Voilà، هام les beignets كي قليتهم ها هما. Voilà، مانيش راح نحطهم في المرقه، انا نحطهم في صحن ونسقي la sauce فوق منهم. Bon، نحطهم درك de côté. نرجع للمرقه تاعي. Alors راح تقولوا كيفاش ما تحرقتش؟ Eh ben ما تحرقتش tout simplement parce que مقويه، منقصه plutôt، منقصه خلاص في الغاز. درك رايحة نمرقها، راح نصب عليها شوية تاع ماء ونخليها درك تطيب في راحتها. Bien sûr راح نزيد في الغاز le temps اللي تغلي، نعاود نهبط شوية مش ياسر. Alors نخلي اللحم تاعي يطيب. كي يقرب يطيب نرمي عليه، نحط عليه قرن تاع فلفل حار ونخليه يزيد يغلي شوية، ومن بعد نعدلكم كيفاه نسقيه. نقول لكم انا à tout à l'heure في وقت يسقي ان شاء الله. Bon، انا les beignets تاعي enfin السفيريه تاعي طابت، la sauce تاعي ها هي، هاي قدامكم، j'espère قاعدين تشوفوا فيها مليح. ها هي اي حمرا هاك، mais ما حطيتش، انا ما حطيتش فيها الطماطم خلاص. Voilà، انا درك رايحة نسقي لكم، رايحة نحط اللحم على جنب. Voilà، la sauce رايحة نحط شويه، ما نحطوش السفيريه، ما نحطهاش في المرقه تغلي معاها. كاين اللي يحطوها، انا ما نحطهاش parce que على بالي بها رايحة تطرى لي، تطرى وتولي مش مليحه. Bon، انا نسقيها juste كيما هكا avec un petit peu تاع un petit peu de sauce. واش راح نزيد عليها دوك؟ راح نزيد نحط عليها، pardon، نزيد عليها شوية هذيك نتاع المعدنوس. Voilà، juste باش نديكوري l'assiette نتاعي. تحبوا تحطوا une tranche تاع قارص، oui pourquoi pas. Voilà، d'ailleurs درك نحط انا la tranche تاع القارص، ها هي، راح نعصر عليه شوية قارص هاك parce que الماكلة هذه تحب القارص باش تجي خفيفه. Voilà، نقول لكم جربوا la recette هديه، vous n'allez pas regretter du tout du tout. En plus c'est une recette économique وبنينه et tout. نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في une recette واحدة اخرى. ما تنساوش تحطوا لي les j'aime، les commentaires نتاعكم، قولوا لي لا كان عجبتكم ولا لا، ولا كان درتوا la recette هادي حطوها في la page Facebook تاعي Saveurs عنابيه، حطوا لي la photo pourquoi pas. ونقول لكم في الامان ان شاء الله، لا كان درتوها تاكلوها بالصحة والهنا. انا une petite remarque، les quantités اللي نعملهم c'est des quantités تاع 4 personnes، pas plus، donc نتوما الى اكثر زودوا في les quantités اللي نعطيهم لكم انا. Alors نقول لكم في الامان، ان شاء الله في recette واحدة اخرى.